السلام عليكم. عندما انسحبت أمريكا مهزومة من أفغانستان، لا شك أن كثيرين تساءلوا: أمريكا أليس لديها قنابل نووية؟ لماذا لا تلقي أمريكا بعضا من قنابلها على أفغانستان؟ لقد ألقت بالفعل، لكن قنبلة مكتومة الصوت. كيف؟ أثناء الاحتلال كانت ثروات أفغانستان تؤخذ وتودع أموالها في البنك المركزي الأفغاني المربوط بالمصارف الأمريكية. انسحبت أمريكا هي ودول التحالف بعد تحويل أفغانستان إلى بلد مدمر من أكثر النواحي، كما بينا في حلقة ماذا خسر الأفغان بخروج الاحتلال، وتاركة وراءها شعبا من 39 مليون شخص يعاني أكثرهم من الجوع الشديد، وتاركة اقتصادا وتعليما وخدمات على شفا الانهيار. المتحدث باسم برنامج الغذاء العالمي قال أن 23 مليون أفغاني يواجهون الجوع الشديد، وأن 98% من الأفغان ليس لديهم طعام كاف ليأكلوه. في أفغانستان على كثير من الناس أن يختار إما أن يأكل أو يتدفأ كما في صحيفة NPR، وكثير منهم اضطر لحرق أثاث المنزل ليتدفأ، أو لبيع كل ما يملك مقابل بعض الطعام. بل وبعض الأفغان اضطر لبيع بعض أطفاله ليعيش هو والأطفال الآخرون، كما في هذا الخبر في يورو نيوز بعنوان: مليارات أفغانستان أين هي وكم تبلغ قيمتها؟ أموال مجمدة في الخارج وشعب يبيع أطفاله حتى يعيش. طيب، هناك حل ببساطة: الإفراج عن ال7 مليار دولار أموال الأفغان التي تصادرها أمريكا في البنك المركزي. الأفغان يحتاجون أموالهم وهم يموتون جوعا وبردا. لم تفرج أمريكا عن الأموال. تظاهر آلاف الأفغان أمام السفارة الأمريكية بكابول مطالبين بالإفراج عن أموال بلادهم، فجاء الجواب الأمريكي قبل أسبوعين، حيث أعلنت أمريكا وضع يدها على الأموال المجمدة للبنك المركزي الأفغاني. وضع يدها يعني ملكم مش عندنا حاجة، مع السلامة. ونشرت الجزيرة مثلا الخبر تحت عنوان: طالبان وصفت القرار بأعلى درجات الانحطاط، واشنطن تضع يدها على أموال مجمدة للمركز الأفغاني. ونقلا عن رويترز، يريد بايدن تخصيص نصف هذه الأموال لتعويض عائلات ضحايا تفجير 11 سبتمبر أيلول 2001. وحسب مصادر أن أمريكا تريد استخدام النصف الآخر لتمويل برامج مساعدات إنسانية للشعب الأفغاني. حتى تعرف ماذا يعني تجميد 7 مليار، تعالوا نجري حسبة بسيطة جدا بعيدا عن حسابات التنمية والمشاريع والبنية التحتية والاستثمارات التي يمكن استخدام الأموال فيها. لو قلنا أن الفرد الأفغاني الفقير يحتاج في المتوسط 2 دولار يوميا ما بين غذاء ولباس ومأوى، يعني يحتاج في السنة حوالي 700 مليار. فإذا عائلة فيها 5 أفراد تحتاج 3500 دولار للعيشة بحد أدنى. قسم 7 مليار على 700 دولار ما يحتاجه الفرد، النتيجة 10 ملايين. يعني هذا المبلغ يكفي لإعالة 10 ملايين أفغاني على حافة الهلاك، يعانون من الجوع الشديد والأمراض، يكفي لإعالتهم لسنة كاملة. وضع اليد على هذه الأموال هو بمثابة إهلاك هؤلاء، إهلاك 10 ملايين إنسان. القنبلتان النوويتان اللتان ألقيتا على هيروشيما وناكازاكي وبقي العالم يتكلم عنهما إلى اليوم قتلتا حوالي 120 إلى 200 ألف إنسان، بينما نحن هنا في قرار الاستيلاء على الأموال الأفغانية نتكلم عن إبادة 10 ملايين إنسان في حسبة بسيطة. وبهذا تعرف كم هو الإعلام مضحك ومسخرة عندما يركز على قضية الطفل حيدر الأفغاني رحمه الله أكثر من تركيزه على خبر يتعلق بملايين البشر وفي نفس البلد. تناقل الإعلام الخبر بصيغة أن طفلا اسمه حيدر وقع في بئر في أفغانستان ثم توفي. الحقيقة أن الشعب الأفغاني هو الذي وقع في حفرة في بئر وهو في طريقه إلى الوفاة فيما يظهر. مارك وايسبروت المدير المشارك لمركز البحوث الاقتصادية والسياسية قال إن معظم الناس لا يفهمون الآثار الاقتصادية لقرار بايدن المدمر، فإذا لم يكن لدى بلد ما احتياطات وليس لديه بنك مركزي فعال فليس هناك أي قدر من المساعدة يمكنه تعويض ذلك. بايدن تلقى تحذيرات من الأمين العام للأمم المتحدة ولجنة الإنقاذ الدولية والصليب الأحمر، مع إجماع هؤلاء على أنه لا يمكن لأي قدر من المساعدة تعويض تدمير النظام المالي في أفغانستان. الكل يحذر الإدارة الأمريكية، لكن بالنسبة لها مش مهم. صحيفة الانترسبت الأمريكية تعنون: قرار بايدن بتجميد الأموال الأفغانية يرقى إلى إبادة جماعية، يرقى إلى إبادة
جماعية. ويقول الخبر إن تجميد الأموال الأفغانية سيتسبب في وفيات ودمار أكثر مما تسببت به 20 عاما من الحرب، يعني الحرب الدولية على أفغانستان. قال الله تعالى: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. فالمال قيام للأمم، انعدام المال مدعاة لانهيارها. طيب ما عذر أمريكا للاستيلاء على أموال الأفغان؟ خايف الأموال تستخدم ضدها يا ترى؟ طيب مش قبل انسحاب أمريكا كانت الطالبان قد تعهدت بعدم السماح لأي أعمال ضد أمريكا أن تنطلق من أراضيها؟ وأيضا لم تكن هناك إدارة أكثر فسادا من الحكومة الأفغانية التي عملت في ظل الاحتلال. الآن لا أحد يتهم طالبان بالفساد المالي حتى يقال أنهم سوف يستولون على المال. فما الخوف من تسليم الأموال للشعب الأفغاني؟ ما فيش داعي أن تقدم أمريكا أي عذر، هي أقوى فتفعل الذي تريده، والقانون الدولي يتكب في زبالة، ما فيش أي مشكلة. طيب لمن سيعطى المال؟ للبقرة الحلوب، أسر من ماتوا في تفجيرات 11 سبتمبر الذين عوضوا 100 مرة. طيب ماذا عن ملايين الأفغان الذين قتلوا وعذبوا وشردوا على إثر 11 سبتمبر؟ مش مهم ولا بواكي لهم، بل الدور في الإبادة قادم على من تبقى من الشعب الأفغاني. أيضا حتى تعرف لمن سيعطى المال، اقرأ هذا الخبر في صحيفة الانترسبت الأمريكية بعنوان: محامون وجماعات الضغط لوبيست يقاتلون من أجل الحصول على حصتهم من 3.5 مليار دولار من الأموال الأفغانية التي استولت عليها إدارة بايدن. يعني أثرياء يريدون حصتهم ليستمتعوا بها في قضاء عطل الأجمل، تدليل كلابهم وحيواناتهم الأليفة، قضاء الليالي في النايت كلوبس، شرب أنواع من الخمور الثمينة، يعني بيحتاجوا بعض الأموال. طبعا يراد أيضا إفشال أي نموذج يخرج عن طوع النظام الدولي، بحيث إذا فشل النموذج القائم في أفغانستان حاليا خرج علينا أذناب النظام الدولي ليقولوا: ها هو نموذج إسلامي أعطي فرصته ولم يتدخل فيه أحد. هل أحد ألقى عليهم قنبلة نووية؟ هل أحد قصفهم؟ ومع ذلك الناس ثاروا عليهم. إذن فالشعوب لا تريد الإسلام. ولاحظوا يا جماعة، يعني مش مشكلة يباد الشعب الأفغاني، لكن أهم شيء ألا يفرض الحجاب على المرأة الأفغانية. النظام والإعلام الدولي كان مهتما جدا ألا يفرض الحجاب على المرأة الأفغانية. وأنا مش فاهم يعني يفرض على مين؟ ما دام أفغانستان تتعرض لإبادة جماعية للمرأة وأطفالها ورجلها، أم أنكم تقصدون عدم فرض الحجاب عليها في قبرها؟ لا تخافوا، لن يفرض أحد الحجاب على المرأة الأفغانية في قبرها. طيب ما المطلوب يا كرام بعد هذا كله؟ المطلوب بث الوعي ليعلم الناس حقيقة النظام الدولي الذي يزين لهم، وليعلموا قيمة دينهم الذي يعيرون به، علشان ما يغترش حد بالجرذان في بلاد المسلمين الذين ينتقدون نصوص القرآن التي تدعو إلى العنف حسب تعبيرهم، ويطالبون بتغيير المناهج وإغلاق دور تحفيظ القرآن وطمس معالم الإسلام، لتتماشى شعوبنا مع العالم المتحضر الذي ينبذ العنف بكل أشكاله ويعيش فيه الناس بسلام ووئام تحت مظلة القانون الدولي والنظام الدولي الجديد. مطلوب الوعي بالقضية لئلا يموت إخوانك في صمت وقهر وجوع وبرد ومحدش داري عنهم، ولتشكيل ضغط لمساعدتهم وإيصال العون لهم. والله المستعان. نسأل الله تعالى أن يجعل للمسلمين فرجا قريبا ومخرجا. والسلام عليكم ورحمة الله.